ولا هم شيء خلصهم. اليوم يسولف لي واحد البارحه بالليل، واحد من الاخوه يسولف لي يقول شيخنا تدري اكو واحد من الاحزاب اللي عندنا، والله يعني حقيقه اكو مواقف توقف عندها عقلك يوقف، يعني تحير شلون توصفها. يقول واحد من الاحزاب قال شنو الاعتصامات وهذا الشعب يوم كل جمعه طالع مقابل محافظات وكل ساعه طالعه تظاهره وكل ساعه طالعه هاي، وش يريد الشعب؟ يريد حكومه تكنوقراط. يعني شنو تكنوقراط؟ يعني يريد ناس مستقلين مثلا نجيبهم من الشارع ونقول لهم تعالوا استلموا حكومه، عمتم سودنين، احنا فوق السنه ونص نثقف بالشعب، فلوس دفعنا ورشاوي طينا والدنيا حرقناها بالانتخابات، يلا حصلنا مقاعدنا، نجي هسه هيك بيجي. ادري دوله ابوك هي ابن المشعول، مال اللي خلفك طابوا باسمك باسم جابك، انت بس فهمني يعني شنو ورث ابهاتكم؟ كافي، تعبتوها للوادم ودمرتوا اهل لا اله الا الله. من الله ينتقم من كل فاسد. هذا فرد يوم يسولفون عن واحد من يقولون حاكم هو كان، هذا الحاكم مر له بقريه من القرى، طب على القريه لقى له واحد واقف يم ناعور، ناعور يفتر، قال له قل لك هذا الناعور شنو اللي يفره؟ قال له الماكينه جوه سياده الحاكم. قال له سياده الحاكم، قال له يعني ماكينه؟ قال اي والله. قال سياده الحاكم تريد تنزل تشوف الناعور شلون يفتر؟ قال له اي والله. فيقول هذا من نزل الحاكم سمع اكو جرس يدق بصف الناعور، نزل اجلكم الله لقى له زمال مطي حمار، يعني اجلكم الله الحمار يفر بالناعور وبرقبه الحمار جرس يدق، جرس يدق برقبه الحمار اجلكم الله. الملك سال ابو الناعور قال له قل لك هذا الجرس شو يسوي برقبته؟ قال له مو تدري سياده الحاكم انا اذا ظليت جوا اختنق فاطلع برا اسمع بس الجرس، اذا الجرس يشتغل يعني الناعور جاي يتحرك، من يوقف الجرس ادري المطي ما تذكرمون وقف، انزل اضرب المطي خليه يتحرك بعد مره. الحاكم ايش قال له؟ مو سياسي دائما يصير هذول بعض منهم كلاشيه. قال له زين واذا المطي وقف وقام يحرك برقبته هالشكل يدق جرس شو تسوي؟ شو راح تفر الناعور؟ قال له والله سياده الحاكم داخلني ببختك انا ما شايف مطي يفكر مثلك ابد. حقيقه يعني انا ما شفت زمال يفكر مثلك، يعني زمال اجلكم الله واجل الله المشاهد والسامع واجل الله كل اللي الخيرين اللي يشاهدونه ويسمعونه. قال والله سياده الحاكم انا ما شفت زمال يفكر مثلك، يعني الزمال يوقف الناعور ويفر برقبته الشكل يخرقني ما شفت. فهسه هذا صاحبنا ابو الحزب اللي يقول انا ثقفت ودفعت رشاوي كانت يعني الكرسي مالتك جايبه بالرشوه، والله انا هم ما شفت زمالي يفكر مثل هذا. يعني شو تريدنا يعني احنا نظل احنا معلقين بيكم وظالين بين حانه ومانا، سويتونا كعكه واكلتونا وقسمتونا وقبلنا وسويتونا الك حصتي والى حصتك مثل ايام رحله الشتاء والصيف، لكم دينكم ولي ديني، وسكتنا. اخذتوا ماكو حتى البطاقه التموينيه يا عمي خليتونا نحن ترى على ذاك الرجال قمنا نحين قد كنا احنا شبعانين مغمه وسجون وترهيب وقتل، بس عمي خي يرجع بطلنا، خي يرجع عما يمكن انتم نصكم هسه تنتخبون صدام اذا رجع، عمي بطلنا. عمي كان سعر البرميل ب 22 دولار، البرميل ب 22 دولار، شو يقولوا لي كم ماده غذائيه تستلمون بالبطاقه التموينيه؟ كم ماده غذائيه؟ 20 ماده من ايش قد؟ صابون وتايت وحليب اطفال وحليب كبار وشكر وتمن الدنيا تحترق من البطاقه التموينيه. هسه شو اجوا الجماعه شو ما ادري شلون يعني، استغفر الله العظيم. كم سنه صار اليوم؟ صار لنا 6 سنين بطاقه تموينيه ماكو. الله يساعد الفقراء عمي، الله يساعد الارامل، الله يساعد ام الشهيد، الله يساعد زوجة الشهيد، الله يساعد اطفال الشهداء. اسال الله ان يعجل لوليه الفرج والا يا اخي والله اذكروا محمد وال محمد.